بصوا ما شاء الله طويل ازاي، ربنا يبعد عني وعنكم اللسانه الطويله. قولوا امين في الكومنتات. اخليكي تتحدي بيهم المنطقه كلها. عايزه بقى تعرفي طريقه اللسان الجميل ده اتعمل ازاي؟ شوفي الفيديو ده للاخر. لسان عجالي فتاك. هنعمل مع بعض النهارده لسان عجالي، طريقه سهله جدا وبسيطه، والزفاره ملهاش مكان ما بيننا. نسمي مع بعض بسم الله ونشوف اللغاليغ هتتعمل ازاي واللسان كمان هيتعمل ازاي. تعالوا اوريكم طريقه لسان يا مزاجه. يلا هنحط يا جماعه اول حاجه التوابل. عباره عن ايه؟ الدرسين اللي هي القرفه الخشب، جوز الطيب، عندي كوبيبه صيني، وعندي فلفل حصى، وعندي المسمار اللي هو القرنفل ده، وورق الغار اللي هو ورق اللوري. كل البهارات دي في ميه سخنه. الخضار بصل وجزر وطماطم، عندك عود كرفس حطي مفيش مشكله. كل الكلام دوت هيدي طعم حلو. وقبل ما تغلي الميه تنزلي باللسان اهو زي ما هو كده، مغسول ومتظبط ومنقوع وتمام التمام. سيبيه بقى كده لغايه ما يغلي حوالي نص ساعه 40 دقيقه، وهوريك هنعمل فيه ايه. ايه المنظر الروعه ده؟ بص المنظر عامل ازاي. ده خد تقريبا معايا كده حوالي بالظبط يعني ساعه ونص، ساعه و40 دقيقه، لان ده لسان كندوز، لسان عجال كبير. تمام الكلام. هنشيل بقى الحته دي كده بالمنظر ده كده. ده اللغاليغ. عارفين اللسان يقول لك ايه؟ عادل امام كان يقول لك لسان بلغاليغه. هو ده. بشيل الحته دي كده اهو. حته لحمه ما اقولكيش، ملبن قشطه وشربه قشطه. بيتشال معاكي بكل سهوله. شايفه القشر اصلا او الجلده طالعه لوحدها. يعني بصي كده بتوسعي لها مكان وبتبتدي تشيليها تقشريها بالشكل ده كده. بصي اهو، ولا محتاجه منك او مجهود مثلا او غلبه او حاجه. اهو بصي القشره بكل سهوله اهو. بس خدي بالك اللسان دوت لازم يتقشر وهو سخن كده. بص البخار طالع عامل ازاي اهو. شايفه؟ حاجه يعني فتاكه فتاكه فتاكه، مش هزار يعني. اهو بصي بصبعك كده وببركه ايديك يا امي تحط صباعك كده جوه القشره وتشيليها. مفيش اي لحم طالع فيها زي ما انتم شايفين اهو. حته لحمه روعه الروعه. هنعملها طبعا باكتر من طريقه دلوقتي. بص المنظر اهو. نقشره بقى وتعالوا نشوف هنعمل فيه ايه. اتقشر بقى وبقى تمام التمام قشطه وزي الفل زي ما انتم شايفين كده. هيتقطع شرايح ازاي بقى اهو. نمسك اللسان ده كده اهو، شيل دي يا باشا كده، وقطع بقى شرايح زي ما انت عايز. شرايح رفيعه كده كانكم بتقطعوا مثلا ايه، عرق فليتو، عرق تريبيانكو، لحمه بارده اهو. اللهم صل على النبي. بص المنظر، شرايح رفيعه خالص. ده انا عايزه يتشوح بالزبده وريحته اللهم صل على النبي. الزفاره مش موجوده يا جماعه وملهاش مكان بينا. شرايح كده رفيعه اهو. كل ده كده واخده بالك ازاي؟ خد يا باشا ده كده في طبق حلو كده، ودوت كله هيتحمر في زبده حلوه، زبده عربي. نخش بقى على التقيل. هنعمل دي ايه؟ هنعملها فاهيتا. نفصصها كده من العظم. دايبه يا جماعه مش محتاجه العظم. بص عامل ازاي اهو. والله ما محتاج سكينه. ايه الجمال ده؟ ولا تقول لي بقى شيف بوراك ولا شيف فتاك اهو. شيل العظم ده كله. خد يا باشا اللحم ده كله هنقطعه ايه؟ فاهيتا. قطع ده يا باشا كده. شويه زيت، معلقتين زبده بلدي، ودي الفاهيتا. هنعمل هنا ايه؟ الفاهيتا اهو. تسخن شويه والزبده دي تسيح، ونشتغل في طاسه تانيه ايه؟ التشويحه بتاعت اللسان بالزبده بس. ننزل بالزبده برضو بالشكل ده كده اهو. دي هتتشوح بزبده بس من غير زيت، بطعم الزبده. اول ما الزبده تبتدي تسيح كده ننزل بشرايح اللسان الجميل ده. اللهم صل على النبي. شايفه المنظر؟ ياخد تشويحه كده حلوه في قلب الزبده، ويتبل بشويه ملح وفلفل وشويه بهارات.
رشه فلفل اسود كده، هنا كمان رشه فلفل اسود. بس كده، مش محتاج حاجه تاني. ده كده معايا زي الفل. بص كده، محتاج رغيف عيش بلدي وشويه السلطه الجمال اللي هيتقدموا معايا. ولا تقولوا لي ضاني ولا كندوز. اوه بص المنظر دايم. بالصلاة على حضرة النبي، الأكل المصري أحسن من الأكل الأجنبي. بيقول لك السكينة والمستحد مش لعبة أي حد. اوعي تجيبي لي عيش توست ولا عيش قيصر عشان تاكلي الأكلة الجميلة دي. عيش بلدي ده عدده. تمسكي العيش الجميل ده كده أهو، تفتحيه. عايز أقول لكم في مطاعم قايمة ونايمة على الأكل الجميل ده يا جماعة. تعالوا إحنا نقدمه مع بعض كده بطريقة شيك وطريقة حلوة. ادي حلويات الخروف، حلويات الكندوس، ادي فاهيتة اللسان. بص المنظر، والله العظيم يا جماعه اللسان ناقص يتكلم، وهيتكلم مصري عشان دي اكله مصريه واخده الشعار المصري. اللسان المتحمر نغرف بالمنظر ده كده اهو. بص اللسان المتحمر، بص الزبده دي بقى حكايه تنزل على العيش يا مزاجه. شويه لسان فتاك. ينزل بقى باللسان المتحمر ده كده، شوف المنظر، تاكلي صوابعك وراه اهو. اللي هياكل العيش اللي متسقسق بالسمنه ده هيسيب اللسان وياكل العيش حاف. شوف شوف ما شاء الله، تكفي العيله وعيله العيله، وطريقه لسان اخليكي تتحدي بيهم المنطقه كلها اهو. بصي بصي المنظر، اللهم صل على النبي. الحته خلي بالك اللسان او اللحمه لو ما فيهاش حته ملبسه كده او حته سمين، وده مفيد، ولا سمنه مهدرجه ولا زيت، هو ده الكلام المظبوط.